بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونسأله سبحانه وتعالى في هذه الساعة أن يتقبل منا ومنكم، ويجعلنا وإياكم من المقبولين، ويرزقنا وإياكم الإخلاص في القول والعمل، وأن يجعلنا وإياكم ممن استعملهم في طاعته. هذه الكلمة السريعة مهمة جدا للغاية، ويجب على كل مسلم أن يهتم بها. وما هي هذه الكلمة؟ أثر الكلمة الطيبة في حياة المسلم. الله عز وجل يضرب الأمثال في كتابه، فقال: مثل كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتفكرون. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. الله سبحانه وتعالى لما ضرب هذا المثل في كتابه الكريم، فضرب الله عز وجل هذه الكلمة الطيبة، قال العلماء أنها كلمة لا إله إلا الله، فهي أصل الإيمان وأصل التوحيد وأول ركن من أركان الإسلام. فإذا دخلت في القلب أثمرت. فضرب الله عز وجل هذا المثل بالنخلة، الشجرة الطيبة. قالوا العلماء أنها النخلة، أن أصلها ثابت في الأرض وجذورها لا تتحرك ولا تهزها العواصف ولا الفتن مثل قلب المؤمن. قال: وفرعها في السماء، أي مرتفعة عن الأسافل وعن الأمور الدنيئة وعن الأشياء التي قد تلحقها من دواب الأرض ومن الأمور التي قد تؤذيها. والمؤمن كذلك يبتعد عن سفاسف الأمور وعن الفتن ومواطن الشبه، ودع ما يريبك إلى ما لا يريبك. ثم قال بعد ذلك: تؤتي أكلها. فهذه الكلمة إذا دخلت القلب أثمرت على الجوارح. الإيمان الذي يكون في القلب يأمر اللسان فلا تتكلم إلا بما ينفعها، ويأمر العين فلا تنظر إلا بما ينفعها دنيا وآخرة، ويأمر الرجل كذلك فلا تمشي إلا إلى خير، ويأمر السمع فلا يسمع إلا خيرا، وهكذا. فالقلب ملك الجوارح، فإذا اطمأن وثبت الإيمان فيه انتشر في الجوارح. هذا مثل بسيط للمؤمن. ثم قال بعد ذلك الله عز وجل: الشجرة الخبيثة. قال العلماء أنها الحنظلة أو أي شجرة فيها مر لا يستفاد من ثمرها ولا يكون فيها إلا شوكا، أو يكون فيها أمور أخرى لا يستفاد منها. فحل هذه الشجرة تجتث من فوق الأرض لكي ينتفع الناس من مكانها، ويسلم الناس من أذاها، ويسلم الناس من شرها، ويتوسع مثلا الطريق إذا كانت فيه. فهذا مثل كلمة الكفر أو الإنسان الكافر الذي يبتلي الناس في دينهم، يؤذي خلق الله عز وجل، يستعمل نعم الله عز وجل في معصيته، ثم يفسد في الأرض. فالحل له أن يبتعد عنها أو يبعد من الأرض لكي ينتفع الناس بمكانه، وبالكلمة الطيبة تحل محل الكلمة الخبيثة. لو دخل علينا رجل من هذا الباب وقال: أعجبتني صلاتكم وأريد أن أصلي معكم، وهو على دين اليهودية أو النصرانية أو المجوسية، الدين الباطل المحرف، فنقول له: لن تقبل صلاتك. تقول: لماذا؟ نقول: أول شيء لابد أن تقول: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. إذن هذه الكلمة الطيبة التي نتكلم عنها. فهذه الكلمة من طيبها ومن قوتها ومن ثباتها ومن استقرارها في القلب أنها أخرجته من الكفر إلى الإيمان، وكانت من أول أسباب قبول الأعمال التي هي الإخلاص. والإخلاص أن
توحد الأعمال إلى الله عز وجل، فأدخلت هذا الإنسان من الكفر إلى الإسلام. وعكس ذلك الكلمة الخبيثة كما قالها المنافقون عندما عادوا من تبوك فسبوا النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة وقالوا ما رأينا مثل قرائنا هؤلاء أرغب بطونا وأجبن عند اللقاء. وهذه نسمعها أحيانا كثيرا، فلينتبه الإنسان، لا يتكلم بكلمة إلا وهو يعي معناها أنه سيعود عليه بالنفع ولا يعود عليه بالضرر. فقد كذبوا والله، فالنبي صلى الله عليه وسلم من أشجع الناس، والصحابة من بعده كذلك من أشجع الناس، كما زكاهم الله عز وجل وزكاهم النبي صلى الله عليه وسلم وزكاهم من رآهم، حتى من أعدائهم الحق ما شهدت به الأعداء. ثم بعد ذلك أنزل الله آية، فبدأ المنافقون كعادتهم يلتمس الأعذار ويهرولون إلى النبي صلى الله عليه وسلم: إنما كنا نخوض ونلعب ونسولف نمزح نقضي الوقت، جايين من جهاد والليل طويل ونبغى نسولف. يحذر الإنسان من كلمة يقولها لا يلقي لها بال تهوي بالنار في النار 70 خريفا والعياذ بالله. فالله عز وجل أنزل آية تبين الحق من الباطل وتتلى إلى يوم القيامة. فماذا قال؟ قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. فأثبت الله عز وجل لهم أنهم قد خرجوا من الإيمان إلى الكفر بهذه الآية. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظ ألسنتنا وقلوبنا، إنه على ذلك قدير وبالإجابة جدير. مسألة أخرى، اللسان كذلك أو الكلمات قد تؤدي بالإنسان إلى ارتكاب الكبائر التي حذر الله عز وجل منها ونهى النبي صلى الله عليه وسلم عنها، مثل الغيبة، النميمة، البهتان، الكذب. كل هذه الأمور متعلقة باللسان، ولو نظرنا لعواقبها فهي سيئة جدا، والوقت قصير، وإلا فكل واحدة من هذه عليها دليل وعليها سواء من الكتاب أو من السنة وعليها تعليق، ولكن الوقت ضيق فيكتفى من القلادة ما أحاط بالعنق. لو نظرنا إلى جانب آخر من جوانب الكلام الطيب وبعض الصور التي حصلت في عهد النبي صلى الله عليه وسلم، دخل عليه الأعرابي فبال في المسجد، فقام الصحابة عليه ونهروه، فقال لا تزملوه أو لا تنهروه أو كذا. ثم بعد ذلك بين له ماذا؟ أن هذه الأماكن لا تصلح لمثل هذه الأشياء، فقال اللهم اغفر لي ولمحمد ولا تغفر معنا أحد. انبسط من هذه الكلمة الطيبة، فمن إعجابه بها ودخلت قلبه دعا النبي صلى الله عليه وسلم لوحده هوية، فقال النبي صلى الله عليه وسلم لقد حجرت واسعا. الأمر الآخر أنه جاءه وقال يا محمد أعطني من مال الله الذي أعطاك. الأعراب وكانوا فيهم جفاء، فقام الصحابة عليهم قالوا دعنا نضربه عنقه، قال لا، ثم أعطاه حتى أنه رضي وقال له قولا لينا. والله عز وجل يقول لموسى عليه السلام، يقول روح فرعون هو الطاغية الذي يدعي الألوهية، فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. هذا وهو كافر، ما بالك بالمسلم وأخيك المسلم ماذا تقول له؟ والشيبان لو رجعنا قليلا وجدنا عندهم بعض الأمثال الجميلة، يقول الكلام البين أو اللين يأتي بالحق البين. وفيه برضه مثل آخر يقول الكلام اللين يخرج الحنش من جحره. هذه أمثال لها مدلولاتها في الشرع أو في تطبيقاتها، أن الكلمة الطيبة ولو لم يكن فيها شيء من الحق قد يتجاوز عنها. أنت قد تكون صاحب حق ولكنك لم تعرضه بعرض حسن فقد تحرمه بسبب سوء الكلام أو فحش الكلام. والنبي صلى الله عليه وسلم وصف وصفا للمؤمن فقال المؤمن ليس بالطعان ولا اللعان ولا الفاحش البذيء. إذن هذه الألفاظ إذا رأيتها في مسلم فاعلم أن إيمانه قليل، لأن قال المؤمن
ليس بالطعان ولا اللعان والفحش، يعني أن إيمانه قليل. فإذا ارتفع إيمان المؤمن لم تر منه هذه الأشياء. وتعلمون آية المنافق إذا حدث كذب وكذا وكذا. ثم بعد ذلك النبي صلى الله عليه وسلم ضمن 4 ضمانات، وهي مشروطة بضمانات أخرى. فقال: من يضمن لي ما بين لحييه وما بين فخذيه أضمن له الجنة. إذن هذه الضمانة الأولى أنه من ضمن ما بين لحييه للسان، الكلمة التي تخرج، ضمن له النبي صلى الله عليه وسلم الجنة وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. الضمانة الثانية أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أنا زعيم ببيت في ربض الجنة، أي ضمين وكافل وكفيل وزعيم لمن ترك المراء وإن كان محقا. الجدال، كثرة النقاش، كثرة الكلام الذي ليس فيه فائدة. ما معنى إن كان محقا؟ يعني قد يكون هذا الجدال الحق معي، الحق الذي في هذه المسألة ليس معناه الحلال والحرام، وإنما لو قلت لكم أن هذا اليوم درجة الحرارة 10 وقال شخص آخر لا إنها 8، فاختلفنا في هذا فارتفع الصوت، هذا يسمى جدال لا فائدة فيه. إن جاءت 8 فما المشكلة، وإن جاءت 10 فما المشكلة. قد تكون الحقيقة معي أنا والحق معي أنني مصيب في كلامي وأن درجة الحرارة فعلا 10، لكن ما الفائدة وراءها أو من النقاش فيها؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: من ترك هذا الأمر، هذا الحديث، هذا المراء وإن كان محقا، ضمن له النبي صلى الله عليه وسلم بيتا في أسفل الجنة، في ربض الجنة. ثم الضمانة الثالثة قال: وبيت في وسط الجنة، وزعيم ببيت في وسط الجنة لمن ترك الكذب وإن كان مازحا. وتعلمون مصائب الكذب والنهي عن الكذب، والمؤمن لا يكذب. والنبي صلى الله عليه وسلم قد حذر من الكذب وقال: ما يزال الرجل يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا. ومن آية المنافق أنه إذا حدث كذب، فقال: من ترك هذا الخلق السيء فإنه يضمن له بيت في وسط الجنة. قال: وأعلى شيء بيت في أعلى الجنة، أنا زعيم ببيت في أعلى الجنة لمن حسن خلقه. نسأل الله سبحانه وتعالى يهدينا وإياكم إلى أحسن الأخلاق، فإنه لا يهدي إلى أحسنها إلا هو سبحانه وتعالى. وأن النبي صلى الله عليه وسلم كان خلقه القرآن، وإنك لعلى خلق عظيم. لا أريد الإطالة عليكم، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يستعملنا وإياكم في طاعته، وأن يجعل قلوبنا معلقة به، ويجعل ألسنتنا ألسنة حسنة لا يخرج منها إلا شيء ينفع الناس. وأحيانا لا تخرج الأشياء البذيئة إلا عند الغضب أو عند الابتعاد عن الناس الذين يستحى منهم. فالإنسان يراقب الله عز وجل في السر والعلن، وإن ليس الشديد بالسرعة وإنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. فالله الله يا أحبتي في امتلاك النفس عند الغضب، وكلنا ذاك الرجل. ولكن نسأل الله سبحانه وتعالى أن يحسن أخلاقنا وأخلاقكم جميعا، ويتجاوز عنا وعنكم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.